تحياتي لحضراتكم. معاكم دكتور ناصر رمزي، بقدم لحضراتكم النهارده فيديو مختصر عن علاج حالة الكورونا الإيجابية في البيت. أثبتت الحالة إيجابية، المصاب في البيت. أثبتت إزاي؟ بتحليل CBC، كرات الدم البيضاء قليلة والليمفوسات قليلة، حاجة اسمها أبسوليوت ليمفوبينيا. بتحليل الدي دايمر عالي، بتحليل السيرم فيريتين عالي، بالمسحه اللي عملتها طلعت ايجابيه. ابقى انا كده اثبت ايجابيه اصابتي بالكورونا. مفيش اماكن دلوقتي في مستشفيات العزل. لو حبينا نتعالج في البيت، انت بتحلل في المكان بيطلع لك المسحه ايجابيه، بتبعت لك وزاره الصحه العلاج حسب البروتوكول الطبي بتاعها. انا هقول لك البروتوكول واقول لك زيادات من عندي، اجتهادات شخصيه انا عالجت بيها ناس في خلال شهرين من بدايه الازمه، مصريين في مصر وخارج مصر، وتواصلت معهم عبر الواتس واثبت نجاح هذه الخطه. اولا، انت بتتعالج بيبعتوا لك حاجتين من عندهم. لو هم هيبعتوا لك اقراص الكلوروكوين فوسفات، بتاخد قرصين في اول يوم ثم قرص يوميا لمده 5 ايام. بطلوا يبعتوها تقريبا نظرا للمضاعفات الجانبيه الكتيره والاضرار اللي بتحصل في البيت. بيبعتوا لك كمان كبسولات تاميفلو بتاعه انفلونزا الخنازير، بتاخد كبسوله كل 12 ساعه لمده 5 ايام. سواء بعتوا دول او ما بعتوش، احنا بنكمل بالعلاج اللي هقوله لك. معاهم بناخد مضاد حيوي، مجموعه الازيثروميسين. الازيثروميسين دي عباره عن كبسولات زيثروماكس او زيثرون او زيثروسين او ازروليد، اي نوع منها. بتاخد 500 مللي جرام كبسوله واحده يوميا، 500 لمده 5 ايام. بتاخد قرص بنادول 500 مللي جرام كل 6 ساعات. بتاخد كمان اهم حاجه الفيتامينات، فيتامين سي، كبسوله فيتامين سي ريتارد 500 كل 6 ساعات، او قرص فيتاسيد جيم فوار 1000 مللي جرام قرص كل 12 ساعه. بتاخد الزنك، كبسوله زنك زي اوكتو زنك او اي نوع، كبسوله مرتين كل 12 ساعه. بتاخد اهم حاجه يا جماعه كمان، اهم حاجه مسيلات الدم. لسه مكلمني صديق امبارح مصاب بالكورونا، قال لي صدري تعبان جدا، لم اشعر بتحسن الا بعد ما اخدت قرص اسبوسيد اطفال. مهم جدا اخد علاج سيوله الدم، خاصه في الاولد ايج، في الاعمار الكبيره، وفي ذوي الامراض المزمنه زي الربو والقلب والضغط والسكر. باخد قرصين اسبوسيد يوميا مضغ بعد الغداء. واللي عنده مشاكل من الاسبرين بياخد بديل الاسبرين اللي هو مسيل الدم، اقراص اسمها كولوبيكس قرص يوميا بعد الغداء. طيب ايه تاني؟ يفضل كمان اخد فيتامين ه، ده مضاد للاكسده وبيعيد بناء الخلايا، كبسوله يوميا 1000 مللي جرام او كبسوله يوميا 400 مللي جرام، اي حاجه. كمان اخد فيتامين دي اوسوفورتين 10000 وحده القرص او ربع مللي جرام قرص يوميا كل يوم. انا بحب كمان ادي اوميجا 3 بلس كبسوله مره او مرتين في اليوم. ده العلاج. طيب ايه تاني؟ لو حسيت بصعوبه في التنفس ونهجان وكرشه نفس، ممكن اشتري جهاز نيبيولايزر اللي هو جهاز البخار. اجيب نوع كويس ب 300 400 جنيه، يفضل النوع الايطالي، واعمل جلسات بخار كل 6 ساعات. بجيب محلول ملح 500، واجيب امبول اسمه بالموكورت 500 مللي جرام، وامبول اسمه اتروفنت 500 مللي جرام. بعمل جلسه من البالموكورت وجلسه من الاتروفنت، ممكن كل 6 ساعات جلسه من دي وجلسه من ده بالتبادل. الامبول على 3 سم محلول ملح، 4 جلسات تقريبا في اليوم، بتفتح الشعب الهوائيه. اعمل ايه تاني؟ يا ريت اجيب بالونه وانفخ فيها، دي بتقوي القدره والكفاءه والسعه والكباسيتي بتاعه البرونكيال الفيولاي والبرونكيول اللي هي الحويصلات والشعب الهوائيه. بالونه وانفخ فيها، دي بتخلي صدري تمارين ورياضه للشعب الهوائيه. ايه تاني؟ عندي كحه جافه، باخد مثبطات الكحه الجافه، التوسيفان شراب، توسيفان ان شراب، كوديلار شراب، كوديفان شراب، سيرينول شراب، معلقه كبيره 3 أو 4 مرات في اليوم. باخد ايه تاني؟ باخد شراب الكحه لو في بلغم، باخد يفضل شراب الاعشاب، برونشيكام فاست، شراب جوافه، ايفي برونت،
بعلاقه كبيره 3 أو 4 مرات في اليوم. في اكياس اسمها اسيتايل سيستاتين، دي مذيبه للبلغم مطارده ليه، الكيس 600 مللي جرام، باخد كيس مرتين في اليوم. طيب في حاجه تانية بيدوها في امريكا، رؤساء العنايه المركزه بيدوها في الطوارئ في امريكا، وانا بايدها وبحبها وبديها. لو لقيت صعوبه في النفس وكرشه نفس وتقل في صدري ونهجان رغم كل العلاج دوت مع البخار والنبيولايزر، ممكن اضيف الكورتيزون، باخد اقراص هوستا كورتين 5 مللي جرام قرص كل 12 ساعه لمده 5 ايام. ما اخافش خالص، اخد الكورتيزون اقراص هوستا كورتين 5 مللي جرام كل 12 ساعه لمده 5 ايام. يبقى انا خدت كل الكلام ده وخدت البخار. بعمل عزل في البيت، بلبس الكمامه الماسك في البيت، عزل عن المصابين عشان ما يحصلش تخالط. بنام في غرفه جيده التهويه، بتغذى غذاء كويس. لو ما فيش نفس للاكل قابليه اعمل ايه؟ ممكن اعلق محاليل، محلول رينجر ومحلول ملح، رينجر 500 ومحلول ملح، محلول رينجر وملح كل 12 ساعه لو ما فيش قابليه للاكل. لو جالي اسهال اخد ايه؟ نانا زوكسيد او نيتا زوكسيد 500 كبسوله كل 8 ساعات او كل 12 ساعه. جالي الم ومغص في بطني اخد مضادات المغص والتقلصات، باسكوبان اقراص، فيسرالجين اقراص، قرص 3 مرات في اليوم. طيب يبقى انا كده خدت العلاج كله، العلاج مستمر، الكورس ده مستمر. اهم حاجه يا جماعه في العلاج قلت لكم سيوله الدم حافظ عليها، قرصين اسبوسيت بعد الغداء او قرص البديل بتاعه قرص الكلوبيكس بعد الغداء كل يوم. قلنا ناخد الكلام دوت سواء جالي بروتوكول وزاره الصحه، انا شوفوا ايه الكلام اللي انا ضيفوه عليه، سواء بتاخدوا كلوروكوين فوسفات او تاميفلو او ما بتاخدوش، ضيفوا الحاجات اللي ناقصه في بروتوكول وزاره الصحه. ارجوكوا الفيديو ده يلف للعالم كله، ارجوكوا يستفيدوا، لان الناس كتيره مرضى في البيوت عايزين يستفيدوا. اتمنى كل من ينطق ويفهم العربيه يشوف الفيديو، مش كفايه تعمل لايك وتشوفه انت لوحدك، انا بتعب عشان الناس تستفيد. ارجوك اتعب معايا وشير الفيديو على صفحتك من القناه عشان كل الناس تستفيد. ليا ملاحظه تانية يا جماعه، لما المكان يحصل فيه عدوى مش شرط نقفله 15 يوم، ما عدناش العالم بيعمل كده، ممكن نعقمه تعقيم كويس ويتقفل بس يومين لمده 48 ساعه وبعد كده يتفتح. ناخد بالنا بس من المخالطين للمصاب، اما الباقيين كلهم اللي بعيد عنه مفيش مشكله. واتمنى من الله يرفع غضبه عنا ويشفي كل الانسانيه. والى اللقاء في فيديو طبي قادم.